عليكم ومرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو. ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تخرجوا الشهادة ديال الضريبه. الشهادة ديال الضريبه، من بعد ما كتخلص الضريبة السنوية على الطوموبيل ديالك، خصك تخرج هاد الورقة هادي. هادي الا شدوك في الطريق البوليس ولا الدرك الملكي، كتوريهم هاد الوثيقة هادي. كاين بعض الناس اللي كيخلصوا الضريبة وكيحتفظوا فقط بهذاك ال reçu ديال الخلاص اللي كيعطيو لكم وكالات ديال التسهيلات، كتحتفظوا به وما كتخرجوش هاد الورقة هادي. وكاين اللي كيخلص من l'application ما كيخرجهاش. هاد الورقة هادي راه هي اللي كيشدوك في الطريق، خصك تجبد لهم هاد الورقة هادي. اجي نوريكم دابا الطريقة كيفاش تخرجوا هاد الورقة ديال الضريبة غير من التليفون ديالكم، بطريقة سهلة وبسيطة غير بيديكم. اجي نوريكم الطريقة كيفاش غادي نخرجوها. اول حاجة كنجيو للتليفون ديالنا، سواء من التليفون ولا من ال PC، بحال بحال، ما عليناش. اول حاجة كتدخل لجوجل، ها هو كتدخل ل Google Chrome، كتجي كتكتب la vignette في جوجل، كتكتب la vignette، هاي كتكتبها وكتدخل اول lien هو هذا. من بعد ملي كتدخل ليه، كتجي هنا كتكليكي على عد وطباعة شهادتك، ها هي الفوقانية، هي الاولى بالصفر، المثلث الاول، كتكليكي عليه. من بعد كيدخلوك لواحد الواجهة، هادي هي اللي كتكشف فيها المعلومات ديال الطوموبيل ديالك. اول حاجة كتجي لهنايا رقم التسجيل، رقم التسجيل ديال الطوموبيل هو هذا. نقولوا حنا مثلا كمثال غنديرو الطوموبيل، هاد السيارة هادي، غنديرو مثلا 61 matricule. كل واحد غيكتب ال matricule ديال الطوموبيل ديالو، غطلع ليه 291. كتجي لهنايا كدير الحرف، الحرف ما كديروش بالعربيه، كديرو français. مثلا واو، حنا غنديرو E، عندنا واو غنديرو E 6. كتجي كدير واش مازوت ولا essence، مهم عندنا ديزل مازوت. كتجي لهنا كدير شحال فيها ديال الخيل، عندنا 6 ديال الخيل. كتجي كتعاود تكتب هاد الحروف اللي هنا في هاد الخانة هادي، عندنا M P 8 D G، تكتبهم كيما هما، كدير البحث. ملي كتكليك هنا كتطلع لك شهاد، كتطلع لك هادي، بلاش نديرو، كتطلع لك هاد الخانة هادي: تم تاكيد دفع، انقر هنا لطباعه شهادتي. كتكليك عليها، ها هي كتطلع لك الشهادة ديالك، كدير لها فتح، ها هي الشهادة ديالك غادي تطلع. بلاش تسناو معايا ثواني. ها هي طلعت لينا الشهادة ديال الضريبة ديالنا، كنشدوها كنصيفطوها لشي مول السيبير، عندنا مطبعة في الدار كنطبعوها، كتصيفط لشي مول السيبير وكيخرجها لك. بغيتي تخرجها couleur راه كيخرجها ب2 دراهم عادية، كتخرج الورقة بدرهم، بحال دابا هادي غتخرجها ب2 دراهم. بغيتي تصاوب البطاقة غتصاوبها ب30 درهم. كاين اللي كيصاوب واحد البطاقة ب10 دراهم كتكون عيانه شي شويه. المهم بغيتيها PVC راه تصاوبها كارطه 30 درهم. بغيتي تحتفظ فقط بالورقة الطريقة التقليدية راه كتحتفظ فقط بالورقة ديالك. المهم عندنا هذه الشهادة ديال الضريبة ديالنا، وكما قلت لكم هاد الورقة هادي راه هي اللي كيقلبوها في الطريق، هي اللي كيسولوك عليها، هي شهادة الضريبه. قرا هنا غتلقى فيها شهادة اداء الضريبه، ماشي ال reçu ديال الخلاص ولا ال reçu اللي خرجتي من l'application ولا هذاك ما خدامش. مرحبا بكم، طريقه سهلة وبسيطه، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد باش نوريكم حاجة اخرى ان شاء الله. مرحبا بكم.